السلام عليكم. إذا مرحبا بكم في هذا دوزيام اكسرسيس في ريجيونمون دو بلان. الوغ في هذا لو ريجيونمون دو بلان كنا شفنا واحد ليكزومبل قبل. قلنا السؤال تيكون بحال هكا، كيكون ريزودر غرافيكمون، حل مبيانيا، يعني استعمل المبيان، استعمل الشكل، حل مبيانيا هذه ليكواسيون هذه. وقلنا هذه ليكواسيون كيكونوا فيها جوج ديال المجاهيل، جوج ديال لي زانكوني اللي هما اكس و ايكغيك، وحنا ما خاص يعني كاين اون انفينيتي ديال لي سوليسيون، كاين ما لا نهايه من الحلول، ولكن حنا اللي مهم خاصنا نحلو مبيانيا هاد لي ليكواسيون هادي، هاد متراجحه خاصنا نحلوها مبيانيا، يعني خاصنا نرسمو واحد الشكل، نرسمو واحد المنحنى، واحد لا دغواط في واحد المبيان، ونقراو لا سوليسيون. يعني كيف ما درنا المره اللي فاتت، اول حاجه كنرسمو هاد المستقيم، تنجيو بغون نجاوبو كنكتبو اون تراس اولا اون كونستروي، ننشئ اون كونستروي لا دغواط، هاد لا دغواط هادي اون كونستروي لا دغواط، نسميها دلتا باغ اكزومبل، لا دغواط دلتا، ليكواسيون ديالها هي هادي، موان اكس بلس 2 زيكغيك موان 2 ايكال 0. هنا كيكون عطاني سوبيريور ستريكت 0 اولا سوبيريور او ايكال 0 ولا انفيريور 0. حنا كنديرو هاد الدغواط هادي، كنتراسيو هاد الدغواط هادي. بوغ تراسي سي دغواط اون برون دو بوين، دونك كناخدو دو بوين. الا بغينا نرسمو هاد المستقيم هذا، انا ناخدو هنا اكس وهنا ايكغيك، وكناخدو دو بوين. باغ اكزومبل كناخد مثلا كما قلت لكم المره اللي فاتت دي فالور اللي بساط 0 1 ولا 0 2. هنا عندك لو دغوا تاخد اللي بغيتي، المهم خصك تاخد جوج نقاط من هذا المستقيم، حيت كيف ما كتعرفوا الا بغينا نرسمو مستقيم خاصنا دو بوين، يعني الا بغينا نشئو واحد لا دغواط خاصنا دو بوين. الوغ الا خدينا اكس هي 0، غنعوضو هنا اكس بزيرو، نشوفو شحال ايكغيك، يعني موان 0 دير هادشي في الوسط بلس 2 فوا ايكغيك موان 2 موان 2 ايكال 0. رجعت موان 2 الجهه الاخرى، تبقى لي 2 زيكغيك ايكال 2، اختزلو 2 بقى ايكغيك ايكال 1. دونك سي جو برون اكس ايكال 0 جوبتيان ايكغيك ايكال 1. بحال كنحل المعادله، كناخد اكس هي 0 ونعوض باش نلقى ايكغيك. دونك هاد الخدمه هادي ماشي مشكل، تنديرها غير في الوسخ. مزيان، درنا هاد الخدمه هادي كيف ما قلنا تنديرها غير في الوسخ. من بعد ها حنا خدينا هاد لا دغواط، هاد لو بوين هذا، ناخدو لو بوين الثاني، ناخدو عاوتاني اكس هو 1 ونعوضو موان، عوض اكس بواحد هي موان زان، حيت عوضنا اكس بواحد، هنا ناقص اكس عوضتي اكس بواحد هي ناقص واحد، زائد جوج ايكغيك ناقص جوج تساوي صفر. وكنحلو هاد المعادلة هادي، هنا جوج ايكغيك ناقص واحد ناقص جوج هي ناقص تلاتة تساوي زيرو، و إلا بغينا إيكغيك دونك إيكغيك أولا دوز إيكغيك إيكال تخوا، يعني إيكغيك شحال تكون 3 سور 2. دونك الأمر ساهل، كناخد إكس ونقلب على إيكغيك، ولكن هادشي هذا ممكن منديروش، ندير ديريكت هاد الطابلو هذا، هادشي هذا اللي كنديرو دابا على حساب يدار في الوسخ ماشي مشكل. هنا 1 لقيت 3 سور 2، دونك 3 سور 2. ملي غادي نبغي نجي دابا نتراسي هاد الدغواط، شنو قلنا المرة اللي فاتت؟ غناخد هاد جوج النقط. الوغ غادي ناخد هاد لي دو بوين، ناخد هاد لي دو بوين، نرسم غوبير. دونك هنا جو تراس هاد غوبير هذا، اي دونك هذا هو او، هنا ناخد مثلا اي، دونك انسي دو سويت، هنا اي هنا جي، وناخد هاد النقط هادو صفر واحد. صفر في لابسيس ما غنتحركوش على لاكس دي زابسيس، هذا هو لاكس تيتسمى لاكس دي زابسيس. اذا عندنا زيرو في لاكس دي زابسيس، غنتحركو فقط على لاكس دي زوردوني. لاكس دي زوردوني ناخدو 1، يعني صفر في لاكس دي زابسيس هي هادي، وناخدو 1، يعني ناخدو هاد لو بوين هذا. دونك غادي ناخدو هاد لو بوين هذا، احنا خدينا هاد لو بوين. عاوتاني عندنا هنا 1 3 سور 2، واحد هي هادي، 3 سور 2 هي واحد ونص، يعني هاد لو بوين هذا. جاو قريبين شي شويه لبعضياتهم. قلنا ونتخاسي هاد لا دغواط هادي، تخاسي هاد لا دغواط، وهنا ملي كيكون او ايكال واخا ماشي مشكل، تخاسي هاد لا دغواط بعدا. الوغ نتخاسي هاد لا دغواط، جو تخاس هاد لا دغواط،
وكيف ما قلنا هاد لا دغوات كتقسم لينا لو بلان على جوج. ها واحد دومي بلان هو هذا، لو دوزيام لو سكوند دومي بلان هو هذا، دوزيام لو بروميير هو هذا، لو دوزيام هو هذا. دونك مثلا او ماشي مشكل نقدر نقلب الارقام، نسمي هذا رقم واحد والاخر رقم جوج، او نقلب نسمي هذا رقم جوج او نقلب، ماشي مشكل الترتيب هنا ماشي مشكل، حنايا بحال فقط كنسميهم. شنو كنجي ندير من بعد؟ كنقول لا دغوات، كنكتب هاد لا فراز هادي، لا دغوات دلتا اولا دي، شنو سميناها؟ دلتا، لا دغوات دلتا كوب، سميناها هنا دلتا. الوغ لا دغوات دلتا كوب لو بلان، الجمله اللي دائما كنقولوها كوب لو بلان. هاد لا فراز هادي ماشي بالضروره مهم اعتراف، هادي لا بون ريداكسيون، هادشي اللي كنقول لك انا. كوب لو بلان اون دو، كتقسم لو بلان على جوج، اون دو دومي بلان. راه كاين اللي ما تيديرش لا ريداكسيون كاع، تيجاوب ديريكت، تيدير التراسي ديال دغوات، تيكتب غير هادي وتيقول بويسك او تتفيريفي ولا ما تتفيريفيش، كياخد شي نقطه. مثلا ناخدو او ولا ناخدو شي نقطه اللي بغينا من هاد لو بلان، اما من دومي بلان الاول ولا اما من دومي بلان الثاني، ونجرب هنا ان اي دو. دونك هنا ان اي دو. دابا ناخدو باغ اكزومبل او، هنا غالبا كناخدو او حيت كيجي ساهل، او زيرو زيرو. شمن دومي بلان كينتمي، واش الاول ولا جوج؟ هنا كينتمي الاول، كينتمي لهذا، حيت ها او فين كاينه في هذا لو دومي بلان هذا، ما كايناش في لو دومي بلان تحت الفوقاني. هنا هذا كامل تيتسمى لو بلان، وهاد لا دغوات قسمات لينا لو دومي بلان لو بلان على جوج، هذا دومي بلان الاول، هذا دومي بلان الثاني. دومي بلان راه هاد لا سيرفاس ما تتسالاش، المهم هنا ورجع للور، اولا من هنا ورجع لفوق. دونك دابا او ابارتيان لو دومي بلان الاول، اي كوم دابا نشوفو او واش كتفيريفي هادي ليكواسيون لا ولا اللي عندي ولا لا. اي كوم موان، نعوض هنا بزيرو زيرو ونشوف واش كتفيريفي. زيرو بلس دو فوا زيرو موان دو سوبيريور إيكال زيرو، إيكيفو هنا موان دو سوبيريور أ زيرو. هادي فوس، هادي فوس. إلا كانت هادي فوس يعني هاد أو ما كيفيريفيش هادشي هذا. إذا شنو غادي نكمل دابا لا ريفليكسيون ديالي؟ شنو غنكمل لا ريبونس؟ أو قلنا ما كيفيريفيش هاد لينيكواسيون هادي. شنو غنقول؟ ألوغ او نابارتيان با ا اس، ما كينتميش لمجموعه الحلول، حيت او ما كيفيريفيش هاد لينيكواسيون هادي. دونك غناخدو دوك لو دومي بلان اللي ما فيهش او، هاد الواحد لو دومي بلان الاول فيه او والثاني ما فيهش او، بيسك او ما كيحققش هادي، حيت ناقص جوج ماشي كبر من زيرو، ناقص جوج واش كبر من زيرو؟ هادي فوس هادي. دونك الا كان لقينا منين كنعوضو بلي كوردوني ديال او في هاد لينيكواسيون لقينا شي حاجه اللي هي فوس، غادي نقولو هاد او نابارتيان با اس، زعما ماشي من بين الحلول، حيت هنا شنو كنقلبو على لي بوين اللي كيفيريفيو هادي، كنقلبو على لي بوين او اللي كيفيريفيو هادي ليكواسيون هادي. وبيسك عوضنا باو لقينا هاد لا بروبوزيسيون فوس، لقينا شي حاجه اللي هي غلطه، شي حاجه اللي هي خطا، الوغ او نابارتيان با اس. دونك شنو غادي نقولو هنا؟ الوغ la solution de cette inéquation, هذه l'inéquation هذه، la solution de cette inéquation est هي هذه. la solution de cette inéquation est، ونكتبوا l'inéquation ديالنا. اش نكتبوا لا سوليسيون ديالنا؟ لا سوليسيون ديالنا قلنا من الاحسن تلونها، المهم حنا لا سوليسيون ما ناخذوش لو دومي بلان الاول، ناخذو دومي بلان الثاني، يعني نلونو هاد لابارتي هادي، ما نلونوش الجهه التحتانيه، نلونو الجهه الفوقانيه، حيت هاد الجهه التحتانيه فيها او، وحنا او ما كيفيريفيناش هادي، او ما كينتميش لاس، اذا ناخذو ديك لو دومي بلان اللي ما فيهش او. مزيان، ونزيدو هاد لاضغواط هادي. علاش غنزيدو حتى هادي نلونوها بنفس اللون؟ حيت هنا عندنا او ايكال زيرو، يعني ملي كتكون عندك او ايكال زيرو كتضيف حتى لا دغواط. الا كان كبار ستراكت ما كتضيفش لا دغواط، او الا كان انفيريور ستراكت ما كتضيفش لا دغواط. فاش تكون او ايكال زيرو يعني كناخذوا حتى ايكال زيرو. ايكال زيرو راه هي لا دغواط، لي بوين اللي كيعطيوك زيرو هما لي بوين اللي كاينين على هاد لا دغواط هادي. شنو غنقول هنا؟ اي لا دونك لا سوليوشن اي لا بارتي، هي لا بارتي كولوريي
par le vert. Le rouge, pardon. Par le rouge. Donc il y a la solution وين تكون لونت هنا هاد الشيء هذا تكون لونتي بهذه الطريقة هذه وزدتي هذا الضغط تاعي لونتيها. Donc merci de votre attention. نتلاقاو في فيديو جاي إن شاء الله.